بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. فصل جديد من هذه السورة العظيمة، سورة النور، بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى طائفة من آياته الدالة على قدرته وعظمته سبحانه وتعالى، ثم بين أن في ختام هذه الطائفة أنه هو الذي أنزل هذه الآيات المتلوة على عبده ورسوله مبينة لكل الحقائق، لكل ما تحتاج هذه الأمة لتستقيم على أمر الله تبارك وتعالى. لقد أنزلنا آيات مبينات، ثم بين أنه يهدي من يشاء يوفق من يشاء سبحانه وتعالى إلى صراط مستقيم. فهذا الرب الإله الذي هذه آياته الكونية وهذه آياته القرآنية المسموعة المنزلة، أمر بين واضح. ومع هذا يخبر الله تبارك وتعالى بعد هذا عن طوائف من المنافقين يشهدون بألسنتهم أنهم قد آمنوا بآيات الله تبارك وتعالى، ولكنهم لا يستقيمون على أمر الله تبارك وتعالى ويصرون على الإعراض عن أمر الله عز وجل. وإتيان هذه الآيات عن المنافقين بعد هذه الآيات البينات من قدرة الرب من آياته الكونية وآياته المنزلة تبين مقدار بشاعة هذا الأمر، بشاعة الأمر، أمر المنافق الذي بين الله تبارك وتعالى آياته له على هذا النحو، وبين الله تبارك وتعالى طريقه وصراطه وأقام الحجة على هذا، ثم هذا يأتي هذا المنافق يعلن بلسانه شيء ولكن يخفي بقلبه ويسير بعمله في طريق آخر. ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا، قال جل وعلا: ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. ويقولون هذه الطوائف من مرضى القلوب من المنافقين: آمنا بالله وبالرسول. آمنا يعلنون هذا قولا بلسانهم أنهم مؤمنون بالله وبالرسول، بالله الذي هذه صفاته، وبالرسول صلوات الله والسلام عليه المبعوث من الله تبارك وتعالى. وأطعنا، آمنا وأطعنا، أنهم يعلنون كذلك الطاعة والإذعان لأمر الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك. التولي الإعراض، يعرض فريق من هؤلاء ويبتعد بنفسه عن طريق الرب تبارك وتعالى من بعد ذلك، من بعد هذه الشهادة وهذا الإقرار على أنفسهم بأنهم مؤمنون بالله وبالرسول ومطيعون. قال جل وعلا: وما أولئك بالمؤمنين. ليس أولئك بالمؤمنين. نفى الله تبارك وتعالى الإيمان عن هؤلاء الذين قد وضعوا في أنفسهم في قلوبهم الإعراض عن أمر الله تبارك وتعالى وعن طاعة الله عز وجل. وما أولئك بالمؤمنين.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. إذا دعوا هؤلاء، إذا دعاهم الداعي، دعاهم الرسول، دعاهم يعني نواب الرسول الآمرون بالمعروف الناهون عن المنكر الداعون إلى الله، إذا دعوهم وإذا دعوا إلى الله ورسوله، دعي هؤلاء المنافقين إلى الله ورسوله للإيمان والطاعة ليحكم بينهم بحكمه سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: إذا فريق منهم معرضون. إذا على طول مباشرة فريق من هؤلاء معرضون، يعني عن أمر الله تبارك وتعالى وعن حكمه. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. إذا كان لهم الحق، يعني إذا وقع في قضية فيها شجار، فيها أمر، ووافق هذا الأمر هواهم والحق لهم في هذا الأمر، وعلموا أن يعني حكم الله موافق لما يريدون ولما يهوون، فإنهم يأتوا إلى حكم الله. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين، يأتوا إلى حكم الله وحكم رسوله مذعنين. الإذعان هو يعني الاستسلام والطاعة لأمره، فهو مذعن له، مستسلم له، مطيع له، ملتزم به. ليه؟ لأنه وافق هواه، وافق ما يشتهي، وافق ما عنده. فإذا كان خصومة يعلم أن الشرع وأن الدين، أن دين الله تبارك وتعالى سيحكم لهم في هذه القضية لهم، فعند ذلك يأتي للشرع ويأتي للدين. وإما إذا كان يعلم أنه هو مبطل في هذا الأمر وأن الحكم لغيره، فإنه يعرض عن حكم الله تبارك وتعالى وحكم رسوله. وإن يكن لهم الحق، أي في القضية التي يتخاصمون فيها، يأتوا إليه مذعنين، يأتوا إلى الشرع مذعنين. ولا شك أن هذا إتيانهم للشرع في هذه الحالة مذعنين إتيان ليس لله، وإنما لأن الشرع فقط وافق هواهم ووافق ما يريدون، فإنهم تحاكموا إلى الشرع في ذلك، تحاكموا إلى شريعة الله فيها. قال جل وعلا: في قلوبهم مرض أم ارتابوا. سؤال يبين ويقرر هذه الحالة. نعم، في قلوبهم مرض وفي قلوبهم شك. إما مرض الشهوة التي تجعلهم يقبلون الحق حيث ينفعهم في هذه الدنيا، ويرفضونه إذا رأوا أنه سيسلبهم يعني ما يأخذونه ظلما وعدوانا، فإنهم لا يحبونه. مرض شهوة. أم ارتابوا، الأمر الثاني مرض شك، ارتابوا في أمر الله تبارك وتعالى وفي دين الله وديته، فريبتهم في الدين. فيا مرض، إما أن قلوبهم إما فيها مرض يعني شهوة، وإما فيها مرض الشبهة والشك، وهذا صارف عن الاستجابة التامة لأمر الله تبارك وتعالى. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم رسوله. هل يخافون من أن الله تبارك وتعالى إذا حكم حاف عليهم؟ الحيف هو يعني الميل والظلم. هل حكم الله تبارك وتعالى فيه ظلم لهم؟ فإذا كان الحق عليهم وأخذ منهم الحق في خصومة من الخصومات أو في أمر من الأمور، حكم الله عدل، حكم الله هو العدل. لا بد الله تبارك وتعالى يعني حكمه عدل، فيه نصفة وفيه حكم العدل لكل المتخاصمين. أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله. قال جل وعلا: بل أولئك هم الظالمون. فإذا كان المانع الذي يمنعهم عن قبول حكم الله تبارك وتعالى أن يكون فيهم في قلوبهم شهوة ومحبة أنفسهم، وبالتالي يحبون الانحراف، أو شك، أو ظن بأن الله تبارك وتعالى ممكن أن يظلمهم أو يحيف عليهم، كل هذا يعني، وهذا لا شك أنه الأمر الأخير أن يحيف الله عليهم منتفي، فإن الله تبارك وتعالى حكمه عدل، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله، أن الرسول يحيف في الحكم فيحابي بعضا ويخالف بعضا، والحال أن النبي صلوات الله وسلامه عليه إنما يحكم بحكم الله تبارك وتعالى. إنا أنزلنا إليك الكتاب الحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. ورؤيا النبي وبصيرته حق صلوات الله وسلامه عليه، وقد أنزل الله تبارك وتعالى له دعائم الحق
وشريعة الحق ليحكم بها النبي صلوات الله وسلامه عليه. فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن يحيف في قضية وأن يميل مع الهوى صلوات الله وسلامه عليه، يستحيل أن يكون هذا، لأن الله تبارك وتعالى قد عصمه يعني أن يحكم بهواه وأن يميل مع أي طرف على طرف آخر، حاشاه صلوات الله وسلامه عليه. أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله؟ قال جل وعلا: بل أولئك هم الظالمون. بل أولئك الذين هذه صفتهم هم الظالمون بإعراضهم عن شريعة الرب تبارك وتعالى وبإعراضهم عن دين الله عز وجل. بل أولئك هم الظالمون. ثم قال جل وعلا: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. هذه هو شأن أهل الإيمان. إنما كان قول المؤمنين بالحصر إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم، إذا قيل لهم تعالوا ليحكم النبي في هذه القضية، في أي قضية من القضايا، فيما شجر بينهم وبين غيرهم، في أي أمر من الأمور. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. قولهم أن يقولوا سمعنا يعني أمر ربنا سبحانه وتعالى، وأطعنا أمر الله تبارك وتعالى. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أمر الرسول من أمر الله تبارك وتعالى، أن يقولوا سمعنا وأطعنا. وقولهم هذا دليل على ما في قلوبهم. قال جل وعلا: وأولئك هم المفلحون. أولئك موصوفون هؤلاء بأنهم يعني مستجيبون لأمر الله تبارك وتعالى، وإذا دعوا إلى أمر الله وأمر رسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا ويقروا بهذا ظاهرا وباطلا هم المفلحون. المفلح الفائز الذي ينال مطلوبه الأكبر. والمطلوب الأكبر لا شك أن أعظم مطلوب يمكن أن يحصل عليه الإنسان هو الفوز بجنة الله ورضوانه، دار الخلود، وكذلك وقبل هذا النجاة من عذاب الله تبارك وتعالى. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فالمفلح هو الذي يفوز بهذه الجائزة النهائية. وقبل هذا المفلح هو المهدي الموفق الذي يعني مسكه الله تبارك وتعالى طريقه، شرح صدره للإيمان، مسكه بهذا الدين حتى يلقى هذا كلها أدلة الفلاح. ولكن الفلاح النهائي هو أن يفوز بالجنة، أن ينجو من النار. وأولئك هم المفلحون. ثم قال جل وعلا: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتق فأولئك هم الفائزون. من صيغ العموم، كل من يفعل هذا، من يطع الله ورسوله، أي شخص، أي أحد يطيع الله ورسوله، يطيعه طاعة معروفة ضد العصيان. الله ورسوله، الله لأنه الآمر سبحانه وتعالى، ورسوله الآمر بأمر الله جل وعلا. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتق. الخشية لله، الطاعة لله ورسوله، والخشية والتقوى لله. ويخشى الله، يخشاه خوف مع تعظيم، الخشية خوف بتعظيم، فيعظم أمر الله الرب تبارك وتعالى، ويعظم صفاته سبحانه وتعالى، ويخافه جل وعلا لأن عذابه شديد. ويتق يعني يجعل وقاية بينه وبين عقوبة الرب تبارك وتعالى، لأن الله تبارك وتعالى أمرنا بتقواه، وأخبر بأنه يعني يؤاخذ بالذنب ويعاقب به، الذنب صغير أو كبير. وكل من اكتسب ذنبا ارتهن به مهما كان حتى يخرج منه، مهما كان هذا ملك، نبي، رسول، خلاص كل من ارتكب ذنب وأخذ ذنب خلاص يرهنه الذنب. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. والكل تحت الأمر الإلهي، كل خلق الله تبارك وتعالى تحت أمره، وبالتالي هناك الوعيد والتهديد. فإذا الله يتقى، الله سبحانه وتعالى أهل لأن يتقى، لأنه يأمر ويؤاخذ ويعاقب على الذنب، فهو لابد أن يتقى، يخاف
منه سبحانه وتعالى، هو أهل لأن يتقى، لأن عقوبته عقوبة وعذابه شديد سبحانه وتعالى. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتق، يعظم الرب تبارك، يخاف الله تبارك وتعالى بتعظيم وإجلال وإكبار، وكذلك يتقي الله تبارك وتعالى. شوف وين يعني الأمور التي يحذر الله تبارك وتعالى منها يتقي، يبتعد عنها، ويجعل بينه وبين يعني عقوبة الله تبارك وتعالى حماية وقاية. ولا يمكن أن يحمي نفسه من عقوبة الله إلا بالإيمان به وطاعة أمره والبعد عن مناهيه جل وعلا. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتق فأولئك هم الفائزون. فأولئك بالإشارة بالبعيد تكريما لهم وإعلاء لشأنهم، هم الفائزون، حصر الفوز في هؤلاء، هم الفائزون. الفائزون الفوز حصول الجائزة الكبرى، حصلوا على الجائزة الكبرى من الله تبارك وتعالى بأن رضي الله عز وجل عنهم، أدخلهم جنته، نجاهم من عقوبته سبحانه وتعالى، فهؤلاء هم الذين يفوزون في النهاية. هذا فاصل من هذه السورة يبين الله تبارك وتعالى فيه بشاعة يعني من يعلن الإيمان ولكن يصد عن أمر الله تبارك وتعالى، وبيان من الفائز في النهاية. الفائز هو العبد المؤمن بالله تبارك وتعالى المطيع لأمر الله عز وجل. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. ثم ذكر الله تبارك وتعالى بعد ذلك طوائف كذلك من أهل النفاق، هذا عملهم. قال جل وعلا: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم لا يخرجن. قال جل وعلا: قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. هذه صورة من صور فعل هؤلاء المنافقين، أنهم قال جل وعلا: وأقسموا بالله جهد أيمانهم. الإقسام الحلف، يعني حلفوا بالله. الحلف بالله أمر عظيم، لأنه إشهاد للرب. عندما يقول واحد أنا أقسم بالله، أحلف بالله، معناها أنه استشهد الله تبارك وتعالى على هذا الأمر، ومعناه أن الأمر الذي يقسم عليه هو يعني يخبر بأنه موافق للحق وأنه فاعل له، وأنني أستشهد الله وأعظم الله تبارك وتعالى بهذا الأمر. وبالتالي يعني عندما يقسم بالله لمن يحلف له فإنه خلاص يظن الخير بهذا الذي حلف، ويظن أنه يعني منفذ لهذا الأمر، لأنه استشهد بالله، جعل الله شهيدا عليه وعظم الرب تبارك وتعالى على هذا النعم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم، يعني بذلوا في هذا الإقسام آخر حد لهم في اليمين، بأن كرروا هذا مرة ومرة ومرة، وعظموا الأمر، وأنهم أخرجوا هذا بقلوبهم، يعني بذلوا في هذا القسم كل جهد لهم ليظهروا أنهم صادقون فيما يحلفون عليه. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم لا يخرجون، يعني لأمرتهم بالخروج لا يخرجون، بالخروج للقتال، يعني أنهم حلفوا للنبي صلى الله عليه وسلم بالأيمان المغلظة، واستشهدوا الله تبارك وتعالى أنه بمجرد أن يأمرهم النبي ليخرجوا للقتال سيخرجوا ويكونوا مع الخارجين. قال جل وعلا: قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل لا تقسموا، ما في داعي، لا داعي للقسم، لا تقسموا، أمركم معلوم، كذبهم ظاهر. طاعة معروفة، طاعة معروفة يعني طاعتكم طاعة معروفة، يعني أن طاعتكم معروفة، فقد جاء منكم يعني إعلان الطاعة ثم العصيان، إعلان الطاعة ثم العصيان، يعني هذا أمر أصبح معروف. طاعتكم يعني طاعتكم طاعة معروفة.
أو لا تقسموا، لا يحتاج الأمر إلى قسم، بل طاعة معروفة، يعني المطلوب منكم طاعة معروفة تعرف، فبمجرد أن تطيعوا وأن تفعلوا هذا لا يحتاج الأمر إلى قسم. لماذا تقسم وتقسم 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 على أنك ستخرج؟ لا، أطع إذا جاك الأمر الإلهي، وهذا أمر الله، أمر النبي صلى الله عليه وسلم يأمرك بأن تخرج، اخرج. فإذا خرجت هذا يصبح التطبيق الفعلي هو هذا المعروف، خلاص يصبح هذا، ولا تحتاج إلى كثرة الأقسام. طاعة معروفة. إن الله خبير بما تعملون. إن الله سبحانه وتعالى خبير بما تعملون. على القول الأول، على الوجه الأول من التفسير، يعني أن الله تبارك وتعالى الخبير اللي هو العلم الخفي، العلم بالأمور الخفية. فأمركم هذا المخفي، أنتم تعلنون الطاعة وتخفون في قلوبكم يعني أنكم لن تطيعوا ولن تخرجوا، بس فقط هذا إنما هو قسم لترضوا به النبي وتظهروا أنكم ستخرجوا، والحال أنكم لا تخرجوا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا من هنا ومن هنا ويختفي. فالله خبير بهذا. إن الله خبير بما تعملون من حلفكم الكاذب ومن هروبكم عن الخروج. أو على القول الثاني، إن الله خبير بما تعملون، ما دام طاعتكم يعني طاعة، يعني أطعتم أمر الله تبارك وتعالى وأمر النبي وخرجتم، فالله تبارك وتعالى خبير بأعمالكم، لن يضيع أعمالكم سبحانه وتعالى. ما حيكون لكم ضياع لأعمالكم، بل إن عملكم معلوم عند الله تبارك وتعالى، وأنتم مأجورون على ما تصنعون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم لا يخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. ثم قال جل وعلا قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. قل لهم أطيعوا الله، جملة كاملة، أطيعوا الله. إذن كل ما يأمركم به بدون قيود، بدون قيد، أطيعوا الله في كل ما يأمركم سبحانه وتعالى به، وأطيعوا الرسول كذلك. كرر الأمر، ما عطف الله تبارك وتعالى رسوله عليه قال قل أطيعوا الله ورسوله، قال هنا وأطيعوا الرسول. كذلك أعاد الفعل ليبين أن النبي صلى الله عليه وسلم يطاع كذلك طاعة مطلقة بدون قيد في كل ما يأمر به صلى الله عليه وسلم. وأطيعوا الرسول يعني كذلك أمر مستقل بطاعة النبي صلى الله عليه وسلم. فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. فإن تتولوا يعني أيها المخاطبون من المنافقين، إن تتولوا، والتولي هو الإعراض عن الأمر والبعد عن طاعة الله وطاعة رسوله، فإنما عليه ما حمل، يعني عند الله تبارك وتعالى على هذا النبي الذي يحمله فقط، ما هو محمد. وإيش اللي يحمله؟ قال النبي وما على الرسول إلا البلاغ المبين. فعليه ما حمل، ما حمله الله تبارك وتعالى من هذا الأمر، ولم يحمل الله تبارك وتعالى رسوله إلا الرسالة، إلا البلاغ. وعليكم ما حملتم، وهي الإيمان والطاعة. وعليكم ما حملتم، فأنتم ملزمون بالذي حملتموه، والذي حملتموه هو الإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته. فيا ويلكم عند العصيان. أما النبي صلى الله عليه وسلم فإنما عليه البلاغ. قال جل وعلا وما على الرسول إلا البلاغ المبين، يعني لم يجعل الله تبارك وتعالى على رسوله إلا أن يبلغكم البلاغ المبين. فإذا البلاغ إيصال هذه الرسالة إليكم، فإذا أوصل النبي الرسالة إليكم بلاغ واضحة بينة، خلاص يبقى أدى ما عليه عند الله تبارك وتعالى ولا مسؤولية عليه. أما أن تطيعوا أنتم أو تعصوا هذا ما يحاسب الله تبارك وتعالى رسوله، لما لم يطيعك فلان، ولما لم يخرج فلان، ولما كذا، ولما لم تأخذ إجراء ضده. هذا ما الله يعني طاعة الناس واستجابتهم وعدم استجابتهم ليست داخلة في مسؤولية النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما الداخل في مسؤوليته أمام الله تبارك عند الله عز وجل أن يبلغ البلاغ المبين. فإذا بلغ البلاغ المبين يعني أصبح خلاص أدى ما عليه عند الله عز وجل. وأما مسؤوليتكم أنتم والأمر الذي عليكم أن تطيعوا.
أن تقولوا بالفعل سمعنا وأطعنا بالفعل، تسمعوا أمر الله تبارك وتعالى وتطيعوا ما أمركم به النبي صلى الله عليه وسلم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا، يعني تتولوا، فإنما عليه أي النبي صلى الله عليه وسلم ما حمل من الله تبارك وتعالى، وعليكم ما حملتم، وعليكم أمام الله تبارك وتعالى الذي حملتمه، وإن تطيعوه تهتدوا، إن تطيعوا النبي تهتدوا. والذي اهتدى هذا هو الذي، هذا طريق الفلاح، اهتدى إلى طريق الحق، وبالتالي تحصل آثار هذه الهداية يعني في الدنيا والآخرة. وما على الرسول إلا البلاغ المبين، هذا الذي حمله الله تبارك وتعالى إياه، أن يبلغ قومه البلاغ المبين. ثم أخبر سبحانه وتعالى هنا أن طبعا المنافقين كانوا يعني يتركون أمر الله تبارك وتعالى ويتنكبون هذا، لأن الأمر إنما هو بالجهاد لكل الأمم. قد أمر المسلمون بأن يجاهدوا كل الأمم وكل الناس كل الكفار ليدعوهم إلى الدين ويدخلوهم في دين الله تبارك وتعالى. فالأمر عظيم، المسؤولية والحمل الذي تحملوه أمر عظيم. هنا بين الله تبارك وتعالى أن الله عز وجل وعدهم بالنصر والتمكين، فقال جل وعلا: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. جاءت هذه البشرى من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين بعد هذا يعني الأمر الصريح للمؤمنين وللمنافقين أن يلتزموا بما أعلنوه من الإيمان لله تبارك وتعالى والطاعة. فقال جل وعلا: وعد الله الذين آمنوا. الوعد هو الإخبار بخير يأتي مستقبلا، والوعيد هو الإنذار بالشر الآتي القادم. فالله وعد عباده يعني أخبرهم سبحانه وتعالى بخير عظيم سيأتيهم. وعد الله الذين آمنوا منكم، فالوعد الذين آمنوا، ثم قال جل وعلا منكم، يدل على أن هذا أمر سيتحقق سريعا، لأنه من هؤلاء الذين آمنوا من هؤلاء، ما هو لسه الذين آمنوا ممن سيأتي بعد جيل وجيلين وأجيال في مستقبل الزمان، لا، منكم أنتم أيها المخاطبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات، جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح. لا يستخلفنهم في الأرض، يعني يجعلهم سبحانه وتعالى خلفاء في الأرض يقومون بأمر الله تبارك وتعالى فيها فيحكمون شريعته ويقيمون دينه. لا يستخلفنهم في الأرض ويجعلهم خلفاء بعد إزاحة يعني أهل الكفر ويجعل الأرض لهم، فيمكنهم الله تبارك وتعالى. استخلافهم في الأرض يعني أنهم يجعلهم خلفاء للكفار، يزيح الله تبارك وتعالى أهل الكفر من الأرض ويجعل المؤمنين مكانهم. لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، مثل ما استخلف الذين من قبلهم من قوم موسى الذين وعدهم الله تبارك وتعالى التمكين، فأزال الله تبارك وتعالى يعني أهل الكفر من طريقهم ومكنهم سبحانه وتعالى كما استخلف الذين من قبلهم. وكذلك كل جماعات أهل الإيمان ممن سبقوا، فإن الله أزاح الكفار وجعل المؤمنين مكانهم، فإن الله أهلك قوم نوح وأقام نوح المؤمنين من بعدهم بعد ذلك. وكذلك أهل الإيمان من عاد وأهل الإيمان من ثمود، وهكذا وهكذا وهكذا. فإن الله تبارك وتعالى جعل الأرض بعد ذلك كما لأهل الإيمان، كما قال جل وعلا: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. لنا إن شاء الله عودة إلى هذه الآية في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا
ليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.